مرحبا صبايا، بتمنى كلكم تكونوا بألف خير يا رب. أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. هذا الفيديو انطلب مني مكياج الفنانة بلقيس. طلعت صور كتير للفنانة بلقيس بجوجل. أكتر شي عجبني هذا الميك اب، حسيته شوي مختلف عن باقي الميك اب لوكس اللي عملتها أنا بالقناة، وبنفس الوقت حسيته هيك بيلبق للصيف لأنه فيه أزرق وألوان البينك، درجات البني على بينك أندرتون كتير حلو. والجليتر هلا كتير دايرج باي ذا واي. اللبستيك هيدا من الألوان اللي أنا كتير بحبها لأنه هيك بيعطي وهج وبيعطي جاذبية للوش، وهيك بتحسي حالك فريش وتحسي خدودك هيك حمر شوي مع هيدا اللون. اللبستيك كتير صحي. وسوري إذا أنا تركي شعري هيك ما عملته ولا شي، لأنه صراحة أنا هلأ بمرحلة عم ريح شعري. رح أرجع أعملكم فيديو جديد عن تطورات شو عم بعمل بشعري أنا، شو التغييرات بالروتين العناية بالشعر. سو هلأ بلا ما أطول عليكم المقدمة، خلينا نبلش هيدا التوتوريال خطوة خطوة كيف أنا عملت هيدا اللوك. كترطيب للبشرة قبل الفاونديشن استعملت ألوفيرا جل، يعني جل بالصبار. بيبرد على الوش نفس الوقت بيعمل مثل برايمر كتير منيح قبل الميك اب. بعديها حطيت الفاونديشن المفضل لإلي بالنسبة للاستعمال اليومي اللي هو Too Faced Born This Way، واللون اللي أنا عم بستعمله حاليا اسمه Warm Beige. وزعت الفاونديشن بواسطة اسفنجة مبلولة ومعصورة كتير منيح من المي. بستعمل اسلوب الطبطبة على الوش لحتى احصل على medium coverage او تغطية متوسطة للبشرة، وهيدا بالنسبة لاستعمال يومي انا هيك بعمل عادة. اما بالنسبة للبودرة، فبالنسبة لي استعمال البودرة الحرة بالصيف كتير شغلة ضرورية، لانه انا ما بحب وشي بيطلع جلوسي خلال اليوم، خصوصا لما بشوب بالصيف. بستعمل هيدي البودرة اللي هي من كريولاين. طبعا هي translucent powder اسمها، يعني معناتها بودرة شفافة. كمان بستعمل اسلوب الضغط على الوش لحتى يمتص الفاونديشن هيدي البودرة وبيعطي مات فينش. بعديها باخد براش كتير كبيرة وبنفض الزيادة بهيدا الشكل. لهيدا اللوك ضروري كتير اني انا استعمل برايمر للجفن، والنوعية البرايمر اللي استعملتها اني انا خالطة فول كفرج كونسيلر مع برايمر من ايربن ديكي، حطيتهم كونتينر وبستعملهم. بعد ما حطيت البرايمر انتقلت دغري لحواجبي، مشطتهم لفوق وعبيتهم بالبرودكت اللي كل يوم انا بستعمله، هو من انستيزيا بيفرلي هيلز، والشيد اللي انا بستعمله حاليا هو دارك براون بني غامق. بعبي الفراغات، بتبع الشيب تبع حواجبي بس بخليهم شوي ستريت اكتر. لو تلاحظوا صورة بلقيس حواجبها ستريت اكتر من حواجبي، بس انا شكل جفني ماكسيموم بقدر اعمل هيك. هيدا الميك اب اللي راح نقلده. اخدت الباليت من نيو نيود هدى بيوتي، هيدا اللون. حطيته من اول الجفن لاخره، بس على الكريس او بس على كسرة العين. طبعا عم بستعمل براش او فرشاية اسمها E25 من سيجما، وهيدي هي افضل براش بالنسبة لإلي للبلندنج او لدمج الاي شادو. هلا اخذت براش نظيفة كمان E25، استعملت هيدا اللون الفاتح واستعملته فوق اللون اللي قبل شوي حطيته، يعني قريب من عظمة الحاجب لو تلاحظوا، لحتى ادمج اللون مع عظمة الحاجب. وطبعا هون رح يكون اللوك، يعني عظمة الحاجب رح يكون مطفي ما عليها اي لمعة، لانه اللمعة رح نعتمد احنا الشمر او مش الشمر، الجليتر رح يكون على الليد او الجفن المتحرك اكتر شي. هلا اخذت هيدا اللون الغامق على بني وحطيته بس على الزوايا الخارجية للعينتين بهيدا الشكل، بواسطة أول شي برش مسطحة بس لحتى حط اللون. بعديها راح اخد E25 من سيجما للدمج، وراح ادمج حدود هيدا اللون، بس على الحدود راح احط البراش. طبعا اذا حطينا البراش تبعت البلندنج او تبعت الدمج على اللون مباشرة راح يخف اللون، واحنا ما بدنا اللون هيدا يخف، بدنا اياه يبلش غامق من الزاوية الخارجية للعين، كل ما يطلع لفوق او يفوت لتحت يبلش يختفي هيدا اللون. هلا اخدت كحل ازرق فاتح من NYX،
حطيته على مدمع العين بس من تحت. وبعديها رح احط لون ابيض لاني انا ما بدي اياه يكون كتير ازرق، بدي اياه يكون زراقه على فضي او زراقه شوي على صدفي. هلا انتقلت للجفن المتحرك عشان كمل الشغل. حطيت البرايمر ذاته، بعد ما حطيته باصبعي رح ادمجه ببلندنج براش، والهدف من هاي الخطوة اني انا حط شي برودكت لحتى يثبت الجليتر اللي رح احطه بعد شوي. مثل ما شايفين عم بدمج، وانا بحب ادمج حتى البرايمر بهيدي البراش واللي هي مخصصتها بس لدمج البرايمر، ما بستعمل فيها اي شادو. اخذنا هيدا الجليتر اللي هو الجليتر الفاتح من علبة هدى بيوتي نيود. حطيته باصبعي لانه لقيت انسب شيء اني انا استعمل الجليتر هيدا بالاصبع، لانه هو بيلزق على الجلدة ويرجع يلزق على الجفن. هلا عم بضغط على جفني طريقة الضغط لحتى يلزق هيدا الجليتر على الجفن المتحرك بس ما بطلع فيه لفوق. بعديها اخدت E25 تبعت الدمج ودمجت الجليتر من فوق لانه ما بدي يطلع كتير طلوع لفوق. هلا مثل ما عم تشوفوا انا عم بحط لون ابيض على صدفي. هيدا الكحل من ايربن ديكي عم حطه فوق الازرق لحتى اكسر من حدية الازرق، يعني ما بدي اياه كتير يكون ازرق. حطيته على الووتر لاين من اوله لاخره بهيدي الطريقة. وبعديها انتقلت لهيدا اللون البني من نيو نيود هدى بيوتي، حطيته قريب كتير من خط الرموش السفلية من اول العين لاخر العين، بس كل ما يطلع لبرا، كل ما يطلع الخط لبرا عم يبلش يعرض. لو تلاحظوا انا عيوني شوي دائرية فبيلبق لها هيدا الستايل اكتر. عم عرض انا هلا بالزاوية الخارجية لو تلاحظوا الخط. وهلا اخدت E25 وعم بدمجهم لبرا، ورح ارجع ادمج تحت العين كمان خليه مدموج. هلا اخدت كحل سائل من لوريال وبلشت تحط الكحل من الزاوية الداخلية للعين، طبعا يبلش رفيع من جوا ويعرض الكحل كل ما طلعنا لبرا باتجاه الزاوية الخارجية للعين. بعدها حطيت ماسكارا، والماسكارا اللي حاليا بحبها اسمها لوريال بارادايس اكستاتيك. حطيتها على الرموش العلوية ونفس الوقت على الرموش السفلية، وحاولت افصل بيناتهم بين شعرات الرموش. وهلا لو تلاحظوا انه انا عم كثف الزاوية الخارجية للرموش بهيدي الطريقة لحتى تبين عيني شوي مفتوحة اكتر او مسحوبة. هلا رشيت سبراي من ايربن ديكي للتثبيت لحتى ثبت الجليتر، لانه لاحظت انه الجليتر بلش يهر شوي على وشي. بعدها اخذت الكونتور كيت من NYX، اخذت هيدا اللون متوسط وبلشت اعمل كونتور لوشي. نفس الوقت عم كتر من الكونتور لانه انا عم سمر وشي، عم حاول اني انا استوحي الميك اب تبع بلقيس كيف عاملين لها اياه او كيف الارتست عامل لها اياه. استعملت الكونتور طبعا تحت عظمة الخد، على الجبين، على الأنف. وطبعا على الأنف كنت كتير حريصة لأنه الكونتور ما لازم يبين، وبلشت من الكريس أو من زاوية العين، يعني مش من الحاجب، تحت الحاجب بشوي عم بربط الكونتور مع الكريس أو مع كسرة العين لو تلاحظوا. أما بالنسبة للبلاشر أخذت هيدا اللون من ميلاني، وهيدا اللون تعمدت أخده لأنه فيه شوية لمعة، يعني هو بيعمل بلاشر للوش نفس الوقت عم يعطيه لمعة هايلايت بسيط على ذهبي لمعته. بعديها أخذت هايلايتر من نفس الكونتورينج كيت تبعت NYX وعملت هايلايت بمنتصف الوش، يعني على التشيكس أو على عظمة الخد، نفس الوقت على منتصف الخد من جوا قريب من الأنف. للشفايف استعملت محدد من ماركة ماك، رح اكتب لكم اسمه تحت بالديسكريبشن بوكس أو صندوق الوصف. أما بالنسبة للحمرة استعملت لون كتير حلو من ماركة كلينيك، وهذا اللون شفته أقرب شي لللوك اللي عملته بلقيس بالصورة، وأنا بحب هاي الألوان كتير للشفايف. أما بالنسبة للرموش حاولت اختار ستايل قريب كتير من
ستايل اللي مستعملين لي اياه لبلقيس، بس هيدا اللي موجود عندي. وبعد ما ركبت الرموش ونطرتهم ينشفوا شوي، رجعت استعملت الايلاينر لحتى اخفي الخط تبع الجلو، لانه عادة هو يبين شوي فاتح، يعني افتح من السواد. وكمان وصلت الزاوية اللي بقلب العين، لو تلاحظوا جوا العين زاوية داخلية. هذا كان اللوك النهائي صبايا. بليز اعملوا لايك اذا عجبكم هيدا الفيديو، وبليز اشتركوا بالقناة اذا بعدكم ما اشتركتوا. انا بحبكم كتير، وبشوفكم بالفيديو الجاي. انتبهوا على حالكم. باي. I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to.